اليوم احلى سحور، شايفين سحور ما احلاها؟ يا عيني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يديم النعم يا رب. اليوم حضر لكم احلى سحور مرتب، وممكن بالايام العادية يكون فطور. بسم الله رح نفوت دغري مباشرة معكم. عندي هالزبديه، واول شيء بدي احط السوائل. في عندي هون 3 بيضات. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. اكيد مشان الزنخه بنحط معلقه صغيرة خل، وعندي هون ظرف baking powder، كاسه حليب او 3/4 الكاسه تقريبا، ما بيطلعوا كاسه. هلا بدي اخلطهم اول شيء هذول مع بعضهم. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هلا بدي اضيف معلقه صغيرة ملح، طبعا هذا الملح اختياري، انا هالمعلقه مو كثير كبيرة. وبحط لهم كمان فلفل ابيض مشان ما يتغير لونها معي، طمه هيك حلو. نص معلقه صغيرة فلفل ابيض، كمان حسب الرغبة، انتم بتزيدوا بتنقصوا، انتم بترجع لكم هالشغلة. هلا في عندي هون زيتون اسود وزيتون اخضر، بشرهم انا هيك ناعمين، يعني 10 زيتونات 10 زيتونات تقريبا، 10 سود و10 خضر. وفي عندي هون قرن فليفله صغير مقطعه انا هيك مربعات ناعمة. عندي هون تقريبا شي 4 معالق طحين كبار. بسم الله بنحرك كمان. هون في عندي هلا جبنه قشقوان بدي انزله شوي بقلب الخلطة تبعي، طبعا تم عم حركهم لحتى يندمجوا مع بعضهم البعض بشكل ممتاز. يعني هلا بحط لهم معلقتين زيت بنعموهم، بيعطوهم نعومة، طبعا زيت مازولا، بيعطوني قوام كثير رائع. هلا بيعطوهم طراوه ممتازين صاروا جدا. طبعا هلا شاعل تحت المقلايه ومحميها تقريبا شوي، بدي احط شوية زيت مازولا قد ما بتحطوا انتم حسب الرغبة. طبعا نعملها هيك دهنه شوي بطرافه كمان، استنى ليحمى شوي، نعمل دهنه الداير كله. عندي صار الزيت حامي، بنزل الخليط كلياته. طبعا بدي نوص الغاز على الاخير، بدي اياه خفيف جدا الغاز، وبنغطيه. بدي اياه الغطا تبعه محكم تمام يكون مشان يحبس البخار تبعه، يستوي من المش مباشرة معي. يعني شوية هدوء، يعني 5 دقائق 6 دقائق بتطلع معي ممتازة جدا باذن الله. هلا بعد 5 6 دقائق تقريبا استوى هلا السفل تبعها، بدي احاول انزلها. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحررها هيك تحريرة خفيفة، نحاول ننزلها مباشرة على الصحن، وبدي اقلبها نفس الصحن قلبة واحدة. اللهم صل على النبي، ما شاء الله. هلا بنفرد لها هيك القشقوان على وشها. هلا بعد ما حطينا القشقوان بنحط هيك شوية زيتون كمان على الوش هيك زينة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا حطينا زيتون اخضر، شوية زيتون اسود، هيك 3 4 خرطات فليفله خضراء، وهي عندي شوية ذره كمان على الوش، كمان هذا اختياري، كثير طيبة هيك بتطلع معنا، يعني شغله هيك سريعة وطيبة كثير رائعة. بنغطي عليها كمان 3 4 دقائق بتصير جاهزة باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي كمان 3 4 دقائق صارت جاهزة عندي. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. مثل ما لاحظتوا على نار هادية جدا، كمان بعمل لها هيك تحريره صغيرة. طبعا المقلايه بتلعب دور كبير معي، بدي يعني مدهونه او تيفال اريح يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ها شايفين محلاها؟ ولا اروع من هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين ولا اروع من هيك يعني. اليوم احلى سحور، شايفين سحور ما احلاها؟ يا عيني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يديم النعم يا رب. ما شاء الله والله ولا اروع من هيك يعني، فطور او سحور يعني بيفتح النفس. وكمان مثل ما قلت لكم بنفس الوقت ممكن تصير معنا الايام العادية فطور كمان رائعة جدا. لكم ان شاء الله الف صحة وعوافي. وكمان هلا بنختم بالصلاة على حبيبنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله يتقبل طاعتكم.